هلا بالمول، جيت عشان اشتري هدول الدببة. هلا انا جبت، طلبت من ال Labubus حيوصلوني نهاية الشهر هيك اشي. هدول تبعون Miniso، حفرجيكم اياهم بعدين. جبت بوكسين Stitch وحفتحهم بالبيت. okay، حفرجيكم شو حيطلع لي. I'm so excited، بس انه كلهم يعني حلوين، شو ما يطلع لي منهم انا راضية. وهلا رايحة ادور على فستانين عشان عندي soon، شو اسمه، بتعرفوا تخرج روان ريان، وحدور عشان ما بعرف شو حلبس. حدخل على هذا المحل. هلا دخلت من قسم الرجال. الله، وين اروح هلا انا؟ احراج والله. حلوين لابس. okay، اللي هو حروح ادور معكم على فساتين، حاول تساعدوني اختار. okay، اخذت، مش عارفة اشتري من هون، بس ما بعرف انا لقيته هو بوجهي. انا وين؟ هذا كله من عمر سنة لسنتين. ايش هذا؟ okay، هو في اهل المكان الصح ولا لا؟ I think المكان الصح، بس ما بعرف لو هو عندهم فساتين هيك. هذا بيطلع حلو لو تحته اشي، I don't know. لا لا، ما حبيت. ما بعرف شو رح البس، ما بعرف شو بدي البس. عجبني البس اشي زي اللي بلبسه دايما، هيك طويل، هيك شوي ضيق من هون، يعني زي هذا ال style دايما، بس شايف so cute. دي فساتين حلوة بس مش انه لحفلة. في عندهم كثير هيك فساتين cute، بس اصلا مش ناقصني ملابس، انا بس عم بدور قاعدة على فساتين بزبط البسهم. guys، هاي شوي البلوزة تبعتي. هاي البلوزة، افهموني، هاي البلوزة انا اشتريتها بشهر 12، okay، واخذتها معي الاردن وما لبستها الاردن لانه ما بعرف، ما لقيت يوم مناسب. كنت حلبسها على العيد بس ما لبستها عشان لقيت اشياء احلى، خليتها بعدين. بعدين تذكرتها بعدين، يعني انه لما رحنا صورنا وهيك لبستها، ما كان عندي شيء بس لبستها. فما بعرف كيف بتكبروا المواضيع. والله في اشياء حلوه هون guys، شوفوا كثير اشياء هيك cute، I like. مش كيف هون كلهم هيك تبعون بحر وهيك، مش تبعون تخرج، مش تبعون حفلة. هون ما بعرف اكيد في قسم لهالاشياء، الفساتين هدول عرفتوا؟ مش عارفة. الله، بحب هيك اشياء، بحب ادور معه. شوفوا عادي بفتش. اوه ما اكثره، بس اصلا it's not nice. بدي اشي قلت لكم. مش عارفة الاقي. Oh, this shirt is so cute. شوفوا هاد كمان. guys هون كلها ملابس كاجوال وهيك، ما في فساتين، فحغير وجهة وحروح المحل تاني. بدور على المحل اللي بحبه بس ما عم بلاقيه، فحكرة على اللي قدامي. هيك اي محل بدخل اتوقع اني هون حلاقي. عندي امل. اوه، في فستان حلو هون. اوه، I think انه كبير. لا، مش عارفة. رح افرجيكم options مثلا في هاد هيك كحلي طويل مع هاد، او oh my God، هذا الفستان بجنن والله. لقيته، رح افرجيكم اياه بركي لبسته. This is so cute. مش عارفة هاي هون في خيارات. اتوقع اني لقيت المحل. حروح اخذ هدول الاثنين، ما حاخذ الازرق، الازرق اتوقع بس في سمول، ما عم بلاقي small، حتى بقيت حسيته ثقيل. طيب ليش كل الاشياء في سمول؟ كل حد مخلص X small، كل حدا عم ريحة خايسة ولا ايش؟ ما فهمت يا الله، ما عم بلاقي. هاي لقيت من هذا. طيب ناس عم يطلعوا علي كثير غبية، عم بحكي مع حالي ما بيكون في قدامي. Anyways الله look، هاي البلوزة نار، احمر ولا بني ولا اسود؟ بحس بني. طيب بنجربها، شو خسرانين؟ Okay guys، هذا البنطلون، لا هذا مو هو، هقول لكم خلاص لما الاقي البنطلون بحكي عنه بقول لكم. اتوقع هون حلاقي options، مش عارفة بس ما بعرف، صعب الاختيار. Oh this is so cute. مش عارفة هاي بلوزة ولا فستان، اعملها skip. Guys هذا cute بس كمان شو اسمه. Oh, this is a cute summer dress بس ما بعرف guys والله هيك cute للسمر. ما تفكروني هلا ذوقي هيك، بس والله هيك طالع انه باين حلو هيك. هدول الملابس اللي هون أو اللي هون هيك very nice. Guys في كثير اشياء حلوة بس محتارة، مش عارفة، يعني المحل كبير وانا قاعدة بلف مش عارفة وين اروح. في اشياء هيك مقاسها كبير مش عارفة. طيب هون literally عم بشوف كل محل، كل الملابس اللي بيلبسوها الناس قاعدة بشوفها هون. بمرم اشي بقول هاي لبستها كبيرة. والله لبستها. Guys ما بعرف، ما رحت قست، ما لقيت شي زابط للمناسبة، يعني هدول يعني. ف بدي اعمل محل، حروح على محل ثاني ونشوفكم. Guys مش كان المول ما باجي عليه كتير، فمش عارفة وين بالضبط محل اللي بدي اياه. اروح من هناك ولا من هناك؟ I don't know. I genuinely don't know. مش عارفة وين اروح. I think من هذيك الجهة. فهلا داخل محلين ما لقيت شيء مناسب. أنا لو ما لقيت حطلب لي اونلاين وتوكل على الله. اليوم الحمد لله رجعت من الدوام على طول، عملت اللي علي عشان اخلص بالليل ارتاح ما اعمل. اتوقع اني رايحة طريق غلط، في شيء غلط مش عارفة. وين في حد اسأله؟ ايوه استنى guys بمزح، اللي شفته طلع مش security ولا زي الهبل رايحة اسأله. الحمد لله ما عرفت اني رايحة اسأله، هيك طلعت هيك قريب. ايش هذا مو security؟ انا رايحة على المخرج، انا وين؟ لا حنروح اخر طريق اتوقع انه لا عندي هلا طريقين مش عارفة اي واحد. انا حروح يسار. Okay هلا بس معي هاد قاعدة انا لحالي. Okay بحس انه هون، والله ما طلع هون عن جد. ما اتوقع انه هون، لا اتوقع انه هون. I think I see it. في محلين ببالي، يا رب الاقي واحد منهم يا الله، بس في واحد اكثر مهم، في واحد priority اعلى. هلا هو طويل ولا انا قصيرة؟ ولا هي قصدي؟ حدخل هداك المحل الثاني، لقيت محل ثاني ادخل له قبل الاثنين اللي ببالي. بس هذا محل ما اتوقع في كثير ناس. لا هو في، انا عامله حالي مش منتبهة. وين الاقي الفساتين؟ لانه هون بتذكر اجيت من هون، اجيت هون جبت قبل ما اسافر على لندن، جيت جبت كم شغلة كانت كلها. هذا البنطلون حلو، نجربه. في منها X small، في هنا خالص. هذا بحس هذا حيطلع بخايل. مش عارفة. هو بدي لون تاني. هاي حفاية حلوة. Okay حجرب هذا، بس هذا مو انه الحفلة، هذا بجرب فستان طبيعي للطلعات العادية. لقيت size فرجيكم اياه. هذا هيك فيني البسه تحت هيك جاكيت او coat او اشياء. اوه يا اخي هذا حلو بس قصير، ما بحب البناطيل القصيرة انا، مو جوي ابدا. طبعا هاي وحدة عم تستمتع بسوالفي. I think I found. ما بحب انا guys البناطيل اللي هيك من تحت. أيوة، بنطلون wow perfect. بيجي اسود من هذا الفستان اسود. اتوقع انه خالص. لا في small، small، large. لقيت على حظي. هجرب اثنين نشوف اي واحد شو اسمه. لا والله شرطة جو جو صيف. انا عارفة مشكم انه مش شايفين ولا اشي انتو، بس انا متخيلة انكم انتو معي وشايفين، فهمتوا؟ هاي تنورة حلوة بحس، او حلوة، بس بحس اني كتير زي، مش عارفة عندي ولا لا. هاي set، لا في فرق. نجربه، نجرب. لا ليش كله large؟ رح ابكي. انه هاي وحدة سمول، بس حدور على X small. ليش هيك size؟ مش فاهمة. بس هاخد هاد وراح ادور. محتاج سلة I think. في منه اسود، اجيب اسود ولا بيج؟ يا الله ليش هيك بيعملوا فيني؟ هاي في منها X small. طلع في منها اسود، بس بحس الاسود حيكون مش لون صيفي ابدا. لا انا لو ما تفشلت اليوم ما بكون فيني. شوفوا فشلت صح؟ خلاص مش عارفة اتكلم، ما بفرق تسمعيني اصلا. بس انا بدي شنطة، انا ما بعرف كيف اجيب عشان تحمل الاشياء. شنطة. هي لقيت، لقيت، لقيت. كثير كبير. Okay طلع فيه bag، بس انا زي الهبلة جبت trolley زي تبع السوق، زي تبع شو اسمه، تبع الدكاكين الجمعية. بس هذا هو القسم؟ مستحيل، في شغلة. استنوا، هناك مكتوب boy، هناك مكتوب أطفال من عمر 5 سنين، مدري شو. معقول جد؟ بس هيك فكرت حالي حلاقي فساتين. في بيجامات cute، بس أنا عندي بيجامات لتقولوا. بس يا جماعة يا أخي شوفوا، Stitch so cute. لا وأنا ماخذة سلة وفاضية وحاس حابيها. طلع مش كبير المحل. اي لغة هاي؟ بس هذا طلعوا تحسوه صيف هيك كمان، ما انه حفلة. لا انا منحرجة حروح اخذ الشنطة، انه احراج عن جد. امشي هيك، حجرب هاد مع لقيت guys هيك تنورة وبلوزة كتير cute. okay، هون في بلايز حلوة. I think هاي عندي زيها. This one's different. اخذنا واحدة pink. انا ما عم باخذ بس عشان يعني جاي بالي اقيس، بعدين رح اشوف شو اللي عن جد بيطلع حلو. إيه، في بلوزة حلوة بس ما في منها غير واحدة. هاي واحدة امه حكت له لا خلاص حروح اقيس. قلت لكم حتفشل. رايحة على ال fitting room تبع الولاد بالغلط، اللي هو okay استنى شوي. So دخلت على ال fitting room هجرب وراح اقولكم. So دخلت على ال fitting room هجرب وراح اقولكم. So دخلت على ال fitting room هجرب. جبت اول فستان هو هاد، ما حبيت، حسيته هيك كأنه هيك بيجامة. لا جربت الثاني وكمان طلع نفس الشي، حسيته basic، ما بدي. هيك جربت هاي مع تنورة، ما حبيت. هيك مع تنورة هيك طويلة، ما حبيت. هيك so هاي بلوزة هيك مع تنورة هيك طويلة، ما حبيت. ما عجبني شي. بس أول ما طلعت شفت هذا ال set، مش هاد، هاي وهاي التنورة الطويلة. خلص too bad، والله ما ارجع ادخل. بتعب الاشي انه بدكم تقيسوا هيك، بتعب. طلعت ما عجبني شي اصلا. هذا المحل مو انا كنت جاي عشانه، بس عندهم اشياء حلوة، بس ما عجبني شي. فعندهم اشياء حلوة. في هلا محلين اللي قلت لكم عنهم، هدول المحل دايما بشتري منهم، انا لازم الاقيهم هلا او حتروح. ما بمزح سناب شديد، مو يعني ناس انه سناب شات. شكله من هناك، هناك طلعوا مخرج. فشفت ال outfit اتوقع بالساعات اللي قبل. هلا مش ضابط لاني مشيت كثير وغيرت كثير، عشان هيك. بتذكر لما كنت موديل؟ لهلا يعني لسه في اشياء، في اشياء ما نسيت صح؟ عم بتذكر، استنوا never mind. بس في اشي انا مصوريته اتوقع، ايوه برمضان، وهذا اشي كثير حلو بس بعده ما نزل، ما بعرف متى حينزل. انا رحت على event له وشو اسمه وحضرت فيه، حطوني هناك بالشاشة الكبيرة و wow. بس ما اتوقع لسه فيني انشر، راح انشر لما يكون، لما هم ينشر، لما ننشر يعني، بقول لكم بعدين. هلا والله رياضة بينتهم معي، يا الله يا رب ما يبهدلوني. صح، عندهم محل Crocs هون، بفكر اجيب Crocs بيج لانه تبعوني لونهم رمادي gray، فبدي اجيب Crocs بيج. في هون Lululemon زوزو، بسم الله هاد دخل بقى معك تليفوني. سبحان الله، هي محل Crocs. ما بعرف شو هالسرعة، بثانيتين رحت محل Crocs وجبت Crocs بيج لانه انا عندي رمادي ونفسي اجيب بيج تغيير، وتبعوني رماديين حسيتهم هيك صاروا قديمين شوي، فجبت بيج. هلا اخيرا لقيت هاي، بدور على المحل اللي بدي اياه هيك، بعدين يمين، بعدين قدام، مكتوب هيك يمين قدام. هلا دورت على محل واحد ما دورت على الثاني، بس ان شاء الله بلاقي الثاني جنبه، انه هيك بالعادة. okay ضلوا ذكروني، قولي ميرا الكيسين والشنطة وال power bank معي. ما حرج معي عشان انا بعرف اني انسى اشي. في اسئلة تسلوني عشان اتوقع اني ضيعت الطريق، بعتوا لي اسئلة عشان تسلوني. هاي كمان ما ضيعت الطريق، يا رب ماشي صح. فاشل. صرت حابة تجيبي هدية لروان وريان ورغد بمناسبة التخرج، أنا ماشي صح. فمش عارفة الصراحة، أعطوني أفكار شو أجيب لهم. عندهم كل شيء وأنا بجيب لهم دائما أشياء wow. أنا مش عارفة شو أجيب لهم، كل شيء، بس أعطوني أفكار. قاعدة بمشي لقيتهم. هلا لازم لقيتهم كلهم جنب بعض. لا في واحد هون، في واحد ضايع. لا لقيتهم، لقيت ثلاث محلات جنب بعض. انا كان لازم من البداية اجي هون. لقيت اربع محلات جنب بعض ولقيت الفستان، لقيت اربع محلات جنب بعض ولقيت الفستان، لقيت يعني بمزح، بس لقيت فستان حلوة و outfit ات نارية. okay medium. اذا ما لقيت X small او سمول رح اوقع بارضي. ما في guys، كل size ات كبيرة ما بتيجي علي. حعيط. هذا لازم مشوا قسم قسم لأنه مش طبيعي. جد عم بحتار. لقيت بلوزة حلوة فبنجربها، نجرب منها أبيض وأحمر. لقيت حبايات الغاز هدول حلوين. لا ما حبيت، عم بتخيلوا أنا لبسيته ما حبيت. هذا فستان حلو بس حسيته كتير قصير. اوه هذا بجنن guys، بس كمان شو مش اللي انا بدور عليه، انه اشياء حلوة. ملابس تحفة. اوه guys هذا كثير حلو كمان، مش انه حفل بس انا قاعدة بعمل shopping شكلي، حاسة ما عندي ملابس. لو ماما شافت هاي ال story رح تقتلني. ماما سوي skip يعني عادي، عشانك والله مو عشاني. مثل هذا واسع عادي. اوه that's so nice. اسود ولا بني؟ اسود ولا بني؟ اختار بسرعة. لا ما حسيته حلو. شو اسمه، ظهره مفتوح، سكرته مسكر، مش عارفة من وين. كل ملابس حتى نفس الاشي. طلعوا هذا عندي زيه، صح عندي زيه، عندي زيه بس مش هيك من فوق غير اصلا. عندي زيه، عندي فستان الحفلة. لقيت فستان ناري، ما اتوقع انه للحفلة، بس لقيت فستان ناري هيك outfit شغل post صح. ما حفرجيكم، رح اشوف لو في size please. لقيته، هو اللي وقع مني. ايوه هذا. لونه ابيض. يلا اعطيكم hint. كل الفساتين حلوين guys، شوفوا. okay اوه oh my God مش قادرة. guys لقيت ليش هيك لونه؟ لونه اصفر، اصفر هيك baby. It's so cute. وهي اكس اكس سمول. ما بعرف البنطلون قصير ولا لا، بس بدي اجرب. اتوقع هذا لل شو اسمه هذا، لل حجم القطعة، هذا مش للشراء، بس في انه للشراء. هاي medium، هاي large، الله اكبر. هاي small، I think small منيح لهذا، صح ولا لا؟ شكله كبير guys. ايدي، ايدي انشلت، ايدي guys، ايدي مكسورة حسيتها، بس برجعها بعدين، مش قادرة. خليني ندور على فين بدور فستان. اوه skirt، نجربها. هدول الاشياء العادية بفرجيكم اياهم. guys ايدي صارت full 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 full. guys ايدي صارت full. guys كل المحلات حتسكر هلا. البنت حكت لي حسكر بعد دقيقة، يعني هيك طردتني، بس المحل هاد نار. guys كل المحلات.